Ben, Fares Khiari, Nabdit, déjà, disons, c'était à l'âge de 18 ans. J'ai commencé d'abord par la radio Tounes Bledi. C'était une web radio. Donc, خدمت بالكدا راديكا, j'ai fait entre la production et l'animation. J'ai fait beaucoup de couverture et c'était l'opportunité اللي خلتني اليوم نكون معناتها dans le domaine des médias. C'était une excellente معناتها نجم نقولوا initiative والا تنجم تكون expérience تعلمت فيها برشا حاجات. J'ai eu beaucoup de contacts. تعلمت برشا حاجات. Le travail sur terrain aussi c'était معناتها très utile وسا forge la personnalité نتاع الجورناليست ويخليه معناتها يتعرف على الناس وكل خاطر زاد نعرفوا الجورناليست la base de données نتاعو c'est les contacts. وبتيت ابتي بدات الحكايه معناتها سا ايفولو. دونك بعد الباركور هذايا كيما قلت جات لوبورتونيتي وكيما الناس الكل معناتها جي يو لوكازيون باش جاتني الفرصه معناتها باش نكون في تي دبليو تي اللي هي القناه العالميه التونسيه. يعني سي اون شين بوست ريفولوسيونير واللي هي معناتها بدات بعد الثوره كيما تلف الاخرين الكل. وكي تلفز الاخرين الكل مازالوا اي سو شيرش معناتها. وانا بيرسونيلمون اللي خلاني هو ليدي نتاع البروجي هو لوفيرتور ديسبري نتاع يعني نتاع البروبريتير دو لا شين وين يحب يوصل. انا بيرسونيلمون قررت قلت معناتها علاش ليه ما نخممش في اون ايدي تكون اون ايدي سامباتيك ليجير حاجه خفيفه وتحاول نوعا ما زادت تضحك التونسي والا حتى تفرهد عليه اي بور اليجي ان بو. خاطر زاد اليوم هو تونسي سورتو كي يروح في الليل ويبدا يزابي يلقى بريسك معناتها يلقى بريسك لي ميم بروغرام والا في نفس في كل تلفزه يلقى فيها ان ديبا. دونك علاش ليه احنا اونز ديمارك وجات الفكره نتاع شرايست. بون الاسم مختار معناتها وسيتي فولو اونيتمون معناتها مانيش هكاك اخترته باعتبار انه اليوم نسمعوا في حكومه شرعيه حكومه منتخبه نحن شرعيين نحن الاغلبيه وكل. دونك قلنا معناتها حبيت نقول اللي انا مواطن كالمواطنين الكل نجم نكون عندي لا كاليتي باش نكون شرعيست ونحاول نطرح المواضيع باسلوبي وزاد توت اون غاردون معناتها الوضع العام والاكtualité اللي موجوده وكل شيء. معناتها هذه هي لو كونسيبت سي سامبل. سيتي هي عباره على اون ايميسيون ساتيريك ديكالي مي فريمون ديكالي. معناتها انا واحد من الناس وقت اللي جيت باش نخدم ليميسيون هذيا وبديت معناتها جو مو بريبار باش نمشي ليميسيون هذه تنجم تقول بديت كنت متهيئ لكل شيء. خاطر التونسي تعرفوا اللي في سما يعطس تونسي في سما يتوم دون لا بروفوكاسيون. تونسي زهواني وفي نفس الوقت يتغشش. التونسي يكرهك لكن يتفرج فيك. التونسي يحبك معناتها ديما فما لا نيونس عند التونسي في الكومبورتمون تاعو وكل. دونك انا حبيت نمشي ديريكتومون للتونسي وسيتي ان برودوي اللي نجم يكون للتوانسه الكل وفيه فلاش باك. في الجينيريك نتاعي نقول نتمنى انه حريه التنبير زاد تكون يتم تنصيص عليها في الدستور. سورتو الدستور معناتها كل شيء يحبوا ينصوا عليه وكل شيء يحبوا يدستروه. فيا ريت زاد هذا جو لونس ان ابيل لجماعه المجلس التاسيسي انه حريه التنبير اليوم ولات اتيكيت مهمه عند التونسي. سي اون ديفيز ولا سي اون فالور تنجم تكون بيغمون تونيزيان بالطريقه هذيك. بالنسبه للباريناج وي سي بارمي ليتود معناتها دو بروجي هذايا. سي كو ليميسيون زاد اليوم قاعده ال سو شيرش وقاعد بشويه بشويه جو ديفلوب معناتها لو كونسيبت وقاعد جاميليور ان بو لو كونتوني زاد. خاطر زاد فما برشا خدمه في الكوتي تكنيك يلزمها تكون تصير سورتو او نيفو دو مونتاج او نيفو غرافيك. ديجا معناتها للناس اللي شافت شويه ولا تفرجت في ليميسيون لو جينيريك ماهوش كيما لي زوتر جينيريك سا سور ان بو دو لوردينير. سيتي ان ميساج ديريكت معناتها بينك وبين الناس اللي باش تتفرج فيك. معناتها انا كي نتفرج في نقرا جينيريك نجم ناخذ ان ابيرسيو معناتها على ليميسيون. دونك لو باريناج سا بو اتر اون بون ايدي ومخمين فيه. اما بعد 3 4 بوتيتر 4 ايبيزود باش نجمو نخمو في الحكايه هذه. سوا انت تمشي لهم سوا هما يجيوك. جوسكا مانون انا بيرسونيلمون نحكي على روحي انا ونحكي على البرودوي نتاعي مازلت ما وصلتش لليتاب هذيا. سو ني كان ديبو. جيسبيغ انه سا فا كونتينيوي
avec vraiment les problèmes de production qu'on a. Bon, finalement, je lance un appel à travers Prodlacom باش تبعوا شرايست. C'est une émission par كنزين فيها برشا هبلات وبرشا تقربيعات ونوعدكم انه الجمعه هذه باش تكون فما تيم نقول عليه ولا مش لازم؟ نقول عليه ولا مش لازم؟ بون خليه في المهموده. ان توكا تفرجوا فينا على TWT.